البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير فيما كنتو فيما كتشوفوني حاليا. دونك اليوم بصراحه فايقه بواحد الحماس بواحد القوه. اليوم حد ما كاين حد، مي انا غادي نوض زعما ولا نجمع. المهم باغا نجمع الصالون، ماش بروفيت اليوم ما غادي نخرج ما والو، كوم الجو الشتا وكلشي. البروغرام ديالي هو غادي نجلس ميناج صوندريون. دونك غادي نستعمل هاد لو كريم هذا اون فيت سان غوماج. المهم تيقول لك دو صنفره ذهبيه، دو تركيبه خاصه من المقشرات الطبيعيه. المهم كاين قال لك المقشرات اللي فيه طبيعيه، وتيزيد بلطف الخيال بشرا ميتا وكتمحى النعومه وداك الشيء وداك التخربيق كامل والزواق الخاوي. دونك ما عمرني ما جربته، ما نقدرش نحكم عليه. انا غادي نجربه وغادي نقول لكم، ولكن انا صعيبه في لي غوماج. المهم زعما شوي ديفيسيل في لي غوماج باش واش كيعجبوني ولا لا. المهم نجرب هذا. نتوما كتشوفوا هاد ماما صيفطاتو لي لانني كنت خديته من عند اسماعيل وكنبقى عندي في الدار في مكناس، ودونك يلا عاد وصلت ساعته. الوغ البنات بالنسبه لهاد الكوماج هذا الريحه ديالو زوينه بصراحه، حتى لا تيكستور ديالو زوينه رطيبه. كتشوفوا هاد الحبيبات هادو ما حرشينش، يعني ماشي تقولوا قاصحين. سيرتو بالنسبه للبنات اللي عندهم لا بو سونسيبل راهم ما قاصحين شي، يعني غير يعني خفافين على البشره. هانتوما كندوز يدي يعني كاع ما كنحس بديك الحروشه بهذوك الحبيبات، يعني ما تخافوش بالنسبه لوجههم سونسيبل ممكن ديروها. المهم ريحته زوينه، لا تكستور لي ليس ديجا. غير دابا هكا مازال ما خليته حتى يبس ما والو، كنحس به ديجا مزيان. بعدا الكوماج انا اللي تيعجبني هكا تيحيد لابو بحال فاش كنحكو في الحمام، تعجبني لان تيخلي لابو فريمون ليس. صراحه انا هاد النوع ديال لي كوماج تعجبوني. دونك دابا جيت نقطع شويه ديال النعناع في الجرده. شو حريقه دايره عندي حاله بصراحه عندي كاع الجرده كازون كبر كلشي الربيع ما عقصت نقطعو. مي اون توكا دابا شوف شتي واش شتي. دونك غادي نقطع غير النعناع اللي غادي نوتيليزي اليوم. كنقطع غير من الفوق فريمون، تنقطع شي كلشي غير شي عريشات اللي غادي ندير. حسن ندير غير بريريت صغيور، ما غاديش شي ندير. اوب اجي نتي اي فوالا. دونك انا خليت اتاي ديالي برد الصراحه، ما كنقدرش عليه سخون بزاف بزاف بزاف. دونك البنات انا كنفطر في الصباح. المهم كناخذ الكيله مع 7 الصباح. المهم فاش كنوض واخا دابا العطله الدراري ماكسيموم كنوضوا مع 8، وكنفطر غير بالشوفان وزيت البلديه هما اللي كنفطر بهم. يعني حاليا بديت كنبدل لا ميثود ديال الفطور ديالي، لقيت عليها راحتي، لقيت بزاف ديال الحوايج دونك حاليا كنتبعها. ولكن مورا هذاك الفطور بساعتين كنعاود نفطر بحال هكا اتاي ولا عصير ولا قهوه ولا شنو بغيت. يعني من الفطور الاول اللي كيدخل الجسم ديالي، وليت كنحاول نرد البال بزاف ليلو سيرتو مع الدواء وكلشي، ولقيت عليها راحتي. دايوغ راني كنبارطاجيها معكم في انستغرام. دونك دابا مي كوميم مازال ما قديتش نحبس من العشق ديال الشوكولا وداكشي. مازال تناخذ شوكولاط. مي هاد الدونات ديال الشوكولا غزال بزاف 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 تيحمقني بصراحه. اون سو مومون وليت كناخذو المهم وحده في النهار، وليت كناخذها ضروري ما يحيدهاليش طبيب. او بيان سور لي فروي ساك ديما المهم كنحطهم ديما. التمر ديما حتى هو خصو يكون عندي في الطبله. دونك باش الدراري حتى هما تياكلوه وكلشي. الدراري خاص يفطروا، ما عرفتش واش يبغيو اتاي ولا لا. مي اون توكا انا دابا نجلس شويه نشرب اتاي والتليفونات بيان سور، وغادي نتفرج في هاد الصحفي الرمضاني تيعجبني بزاف. المهم بلا ما نقول لكم في حلقه غادي نتفرج اليوم، قولوا نتوما المهم بلا ما نقول لكم اين حلقه اللي غادي نتفرج فيها اليوم. اون توكا كاع الحلقات ديالو تيعجبوني نتفرج. الربحه الدراري هبطوا يشربوا معايا اتاي، دونك جيت نعطيهم هذا اللي ديجا مشروب. دونك فوالا دقدق. المهم الدراري باش على ما يخليوني نجمع دونك عطيت ليهم تسنيم خلاص درت لها لي بلس 1 داكشي باسكو كوم مازال صغيره. و ياسمين ووائل عطيت ليهم يديروا فوا. المهم درت لهم 2 ديال الصفحات هنا لي بلس وهنايا دفوا باش اومو يخدموا شي شويه. وديو شويه يحطوا شويه التليفونات هاد لي فاكونس هذا، ويحطوا شويه ديك التلفازه زعما يتهناو من التلفازه وداكشي يجلسوا يخدموا. وي وائل خاص نخدموا شي شويه. دونك الوغ البنات انايا فين كنجمع لي برودوي. هاد لي باك هادو جو لي تروفي سي براتيك في اكسيون، بقينا تيديروا شي 1 اورو شي حاجه شي صريف. دونك كنجمع فيهم كاع لي برودوي اللي كنستعمل وحاشيهم هنايا. ميم هادو ديال لا كويزين ما كنحطوش عليه، كنجمعهم هنايا. دونك فوالا. دونك دابا غادي ناخذ البيكربونات والخل هما اللي غادي نحتاج دابا مزيانين. وهذا كنت خديته من نوز. هذا السلك هذا هو باش غادي نحك. اول حاجه غادي نديرها الداري هذا عندي كيكون هنايا في القنت، غادي نقطع له الرجيلات ديالهم، غادي نقطعهم هادو تو سامبلومون.
باسكو كيدخل لي اي حاجه كتكون الصداره الصباط كلشي المهم كلشي الزبل كلشي تيدخل وكنوحل معاهم. دونك طوميو ما يكون منه الارض. دونك خصني ديمونطي الفيسيل هادو ونحطو شويه لتحت وهادشي تحت. فوالا هاني حيدتها دغيا فيت في اوب. دونك هكا باش يبقاو لي ملسين. مي ابري عاد خصني نعاود ليهم الفيرني وخصني نعاود لهم كلشي لانه صافي 6 هما عندي كلاو الدق. خصني عاد من بعد المهم شي نهار اللي نخصهم شي نهار اخر اللي غادي نعاود لهم الفيرني. اتاي اللي تشتت لي على الوغ بالنسبه لداك اتاي اللي طاح لي على هاد لعنط هادي كنستعمل هذا المهم هذا سي فريمون بحال هادشي الصراحه. كندير فيه جافيل كندير فيه الصابون المهم كاع لي برودوي اللي نبغي نستعمل فيهم هكا باش لما بغيت شي نقيس يدي ونقيس بلايص اخرين. دونك انا ماشي مشكل نقيس الطبله مي غير زعما بغيت نوريه لكم. و كنبدا كنحك فيه وحتى غادا ندوز عليه كامل كله غادي ندوز عليه باسكو كناكل هنايا يعني هنا وحنا لا سوس دي بات خرجت هنايا. غادي نحكو كامل هكا بشويه وغادي نروليه ونخليه يعني واحد بما نسالي كلشي عاد ديك الساعه غادي نشللو. دونك درت الطل فيه الماء سخون زعما ماشي طايب مي اون توكا سخون شويه. دونك كندير له صابون تاع الماعن. انا استعملت هذا ديال ميخ. انا شنو عندي هنايا عندي الفينيغ اللي ديما تنقول لكم هذا ما كيخصش يخطاكم هو وهذا من الدار الصراحه بوغ نيتواياج كلشي لا ماشين لافي الارض كلشي تقريبا انا كنستعمل البوبي لي تواليت المهم بارتو تقدري تستعمليه. وانتوكا انا هذا البنات اللي ديما كيسولوني كناخذو من اكسيون. هذا كنت خديته قبل من الماتش ساوسي خديته من الماتش راني وريت لكم التالر. دونك الصابون واخد الا ما كيكونش عندي هذا الصابون فاش كنجيب الصابون البلدي من المغرب كنستعمل الصابون البلدي. سينو فاش ما كيكونش عندي كيتسالى لي كنصافي كنستعمل هذا. دونك دابا غادي نخلط الفينيغ غادي نستعملو وغادي نجيب شي حاجه بعدا نحلو ونجيب اون كويير باش نعمل. بعد ما حليت لابوتاي غادي نستعمل الخل المحمص استعملته يعني ما كاينش مشكل في العبار. المهم نقولوا تقريبا شي 4 ديال المعالق اللي استعملت. بالنسبه للبيكربونات غادي نستعمل 2 ديال المعالق كبار. راني واحد الفيديو كنت ديجا درتها في الماشين بالنسبه شنو الاستعمالات اللي نقدروا نستعملوا بها البيكربونات. فوالا 2 معلقات. الصابون نوار غادي نستعمل منه حتى هو لا ميم شوز. اي فوالا 2 معلقات بس. دابا غادي نخلط هادشي كامل وغادي نخويه في الارض باش غادي نبدا نحكوه بالشتاء وعاد من بعد غنحكوه بهذا السلك هذا. سينو ما عندكمش هذا السلك هذا ممكن تستعملوا صوتي بدا كيمشي لي ديزولي. سينو ممكن تستعملوا هذاك ديال السلك ديال الماعن. كنيطوي هنايا حدا لا ماشين لافي وتفكرت باش نحل هاد لو بوشون اللي تيكون هنايا تحت الماكينه. دونك كما كتشوفوا تحت الماكينه راه تيكون هاد السداده هادي. المهم راه كتحلوها علاش انا حليتها دابا حيت كيخرج منها الماء بزاف كوم انا مفزقه الارض. دونك قلت سي لوكازيون باش نيت حتى لك الماء ابخي غادي نجمع مع كلشي. كتنيطويها هنا كتلقاي الزبل اللي كيكون دخل في التيو وكتكون كتعمر بالماء. دونك من الاحسن كتوصليها وكتنيطويها ديما. ما تنساوش تردوا لها البال وتبقاو تديروا حتى هاد القضيه هذه حيت كاين بزاف ديال البنات فاش كنت كنوريهم في سناب شات فاش كنبغي نيطويي لا ماشين تيقولوا لي كيفاش كديري لها وفين وانا ما عمرني ما درتها. دونك قلت نقولها لكم ودابا غادي نكمل الحكايه ديالي. هنايا صافي شفتوا ساليت هنا كلشي ساليت هنا هاد لابارتي هادي بقى ليا لي تواليت والكولوار ولا كويزين. دونك غادي عرفتوا رجلي ضراتني ما قدرتش نكمل بصنداله. دونك غادي ندير الغدا بعد الدراري هذيك الساعه غادي نكمل. الباط ديالي تتسلق في الماء درت شويه ديال الزيت وشويه ديال الملحه باش هكا لي باط ما تتلصقش ليلي. وهنايا خلاص في هاد لابوين درت البصله الحمراء قطعتها طريقات صغار مع قولي معلقه ونص ديال زيت البلديه
باش تشحر بها. بيان سور دابا زدت ليها الثومه مدعوقه ولا مهرسه، المهم كل واحد شنو كيفوتها، وغادي نخليهم يتشحروا بيان سور. وتحركي ب هذا هنايا خديت الكومباس دونك مشطرمن ديجا اسيزوني خديتو ديجا كان هكاك حامضه، لان الحوت ديما مع الحامض كيصرعوا. لا كريم فريش ولا كريم ليكيد بجوجهم جو لي ميلونجي هنايا. الوغ بالنسبه للتبزيره عندي الملحه والبزار ورقه سيدنا موسى وشويه ديال الزعتره، خصني نحككها فاش نبغي نديرها. لي شالوت ديجا يعني في القراعي كنت شريتهم، وكنور دامت كنور ديال البنان ديال الحوت. هادشي اللي غادي ندير دابا بما ان هادشي راه بدا كيتشحر غادي نلاح لي شالوت معاهم لي شالوت الكومباس. غادي نخليهم يتشحروا مزيان مع بعضياتهم. حيت هاد لي كومباس اللي خديت فيهم ديجا زويته ومشرملين، دونك سي بوغ سا ما بغيتش ندير الزيت بزاف. دابا هما تخلاو ديجا غير في الزيت ديالهم. دونك دابا ملي تشحرات غادي نفرك ستيك دامط البنه، غادي نحاول نحطها وغادي نحك هذيك الزعتره باش تطلق مزيان. بحال ما حكيتيها بحال ما احسن. غادي نحكها كلها على هكا وفوالا. دابا غادي نلعب واحده وغادي نخلط، ومن بعد حتى يزيدوا يتشحروا ليا مزيان مع التبزيره ديالي عاد غادي نلوح عليهم لا كريم فريش ولا كريم ليكيد. فوالا هذه هي الريزولتا ديال الاكله اللي درنا اليوم. دونك درت لي باط اي فوالا. دونك هذه الاكله اللي درنا اليوم. دونك كيف ما كتشوفوا لاصوص كتجي بنينه والريحه ديالها زوينه. دونك درت فاش خرجت لي باط دهنتها شويه بزبيده، من بعد صافي خلاص درت لاصوص ديال الكومباس فوق منها وشويه د الكوريير. اي فوالا ها فوالا لا كويزين حتى هي ريزيتها. دونك صافي دابا غادي نمشي نرتاح شي شويه. اي دونك فوالا بالنسبه للبنات انا خديت لهم لا دوش ديالهم. دونك هذا اللي كنت ديجا وريته لكم في ديك لا فيديو كنت خديتهم بخيمه الصراحه هو نفعني في لاموس للدراري، وغادي نستعملهم هذا وسي خديته من بخيمه. المهم دابا راه باقي ما شافونيش باللي غادي نديرو. كوكو جات ها هي جات ها كيتشوفي وي ماشي الي في. دونك غادي نخليهم ياخذوا لا دوش ديالهم. اليوم غادي نستعمل هذا لو شامبون لابري شامبون ديال بريكسيوس غارنيي. دونك هذا راه بالجل داروي فيغا والغليسيرين فيجيتال و نون سيليكون نون بارابين. المهم هذا بالنسبه للبنات اللي شعرهم محتاج لهيدراتاسيون ننصحكم تستعملوا هذا. بصراحه انا هذه رابعه مره كنستعملو وفرحانه به، عجبني الريزولتا ديالو، الريحه ديالو كتبقى بشعر زوينه، المهم كلشي فيه زوين. دونك فوالا هذا هو اللي غادي نستعمل اليوم. عمر ما خرجت من الحمام دونك درت الماسك لارجيل فيغ ولا لارجيل غوز. لارجيل فيغ درتو في لي زون اللي فوالا اللي خاص يتسدوا لي بور ديلاتي، ولارجيل غوز درتو غير في الحناك وجنب دايوها هو بدا كينشف. هنا ما عرفتش شنو كلاني جهه لا سيكاتريس من قبيله وانا جالسه كندير. بالنسبه للبنات هانتوما شوفوا لا سيكاتريس كي ولات بدات زعما لاثر ديالها بدا كيمشي. دونك دابا انا غادي نجي لهنايا غادي نشوف شنو غادي ناخذ. نحيد هذا الفيرني اللي ولا مسكين راه ضرب معايا تماما اليوم بصراحه ثلاث دق. دونك غادي نحيدو وغادي ندير السوان ديالي ديال ايغوم، ومن بعد غادي ندير بعدا قبل من السوان ديال ايغوم غادي ندير هذا ديال سياتي سا زيت قولي سا ويل كيدغاتي لي زونغل وداكشي. باسكو كوم اليوم استعملت بزاف زعما ما درتش لا لي كون لا والو، قنطتني هذه خصني ندير البوماده ديال سيكاتريس. انا راني كنت ديجا وريت لكم هذه هي لا بوماد اللي كندير بور سيكاتريس ديال لا تيرويد. دونك خصني نحطها هنايا باش نتفكرها. عرفتي وجهي بدا كيجبد مابقيتش قادره نهضر، وغادي نحيدهم وغندير شي فيلم الصراحه وغادي ننس. اي فوالا هذا هو البروغرام ديال اليوم. ما عرفتش واخا اليوم زعما نعست واحد شويه في العشيه صافي دابا ما رشقاتليش نزيد الناس وخلاص. كاس داتاي مور الحمام ضروري، غادي نشرب كاس ديال التاي ديالي
وغادي ندير دابا لي زونغ ديالي وغادي نجلس ونتفرج ويتو تو تو تو. دونك فوالا كنتمنى اليوم تكونوا يوم داز عندي مزيان. نتمنى الفيديو تكون عجباتكم، ولا عجباتكم ما تنساوش تبارطاجيوه مع صحاباتكم. وليدي ديال الكاغلاج انا هكا كنحكي مشتركه في القناه ديالي، ما تنسايش ديري اشتراك في القناه ديالي وضغطوا على زر اشتراك والجرس باش هكا يوصلكم كاع لي فيديو اللي غادي نحط ان شاء الله. وقولوا لي في الكومونتير شنو لي فيديو اللي تبغيو تشوفوا مازال. وكنتمنى الفيديو ديال اليوم تكون عجباتكم. ما تنساوش اوسي تخليو لي كومونتير باسكو والله العظيم كافيك لي كومونتير ديالكم الا هما اللي كيزيدو كيشجعونا. جوبونس كاع اليوتيوبرز كاملين سي زعما الشكر ليكم بزاف اللي كيخليو لي كومونتير كتشجعونا كتعطيونا واحد الطاقه ايجابيه. اي دونك هذا ما كان الحبيباتي، كنقول لكم تصبحوا على خير من عندي، حيت انا دابا غادا نمشي زعما نغسل هذا الشيء وغادي ننعس ابخي. وكنتمنى نكون خفيفه على قلبكم وما نكونش طولت عليكم في الفيديو ديالي، وكنقول لكم السلام عليكم. سلام.